الضوء عادي. هادي موصل، حنا جايين بشرى الضوء، حنا جايين ليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. بشرى الضوء، بشرى الضوء، بشرى الضوء، بشرى الضوء صراحة هي صحفية مزيانة، صحفية قارية، صحفية واعرة، صحفية، ولكن ملي درت هاد البرامج هاد اللي درت دابا يعني حشومة عليها صراحة. هذا هو الواقع، يعني تجيب الفنانة وتبقى تضحك عليهم وهي يعني داكشي راه ماشي ديالها. هذا هو الواقع، راه هي déjà دارت معايا انا، هضرات معايا فهمتيني، هضرات معايا بالاداب بالصواب، الله عمرها دار بخير وعلى خير، ولكن ثقوا بيا راه ما خداماش ديك بشرى الضوء بديك الافعال اللي كدير، لان حشومه اللي بقات كتحكر دوك الفنانة وكتجبد لهم الحياة ديالهم اللي ما عندها لا هي حتى شي علاقة. بشرى الضوء ديري عقلك وبعدي من هاد الناس، الله يرحم بها الوالدين، وخليك بعيد على داك الشيء، خليك في الصحافة ديالك الواعره، في الصحافة النزيهه، خليك نزيهة وما تبقاش راه دوك الفنانة كل واحد راه عنده ماضي، اي واحد، يا انا يا انت يا الاخر يا الاخر يا اي واحد عنده الماضي ديالو. انت بالعاني كتحركي باش يعطي الريحة، اذا انت راه ماشي في عيله هذه اختي بشرى. هذا هو الواقع. خي عادل غادي نجي القنيطره، مراد جبراوي مرحبا بك خويا مراد، مرحبا بك في قنيطره، تحياتي من باب برد خي عادل، الناس ديال باب برد نموت عليكم. رضا محب عادل الميلودي ال top، الله يخليك ديما. هذا محسن دي ال، وانت مرحبا مرحبا خويا محسن، مرحبا، الله يكبر بك، مرحبا خويا محسن، راك عزيز وغالي كما تشاء.